هلاو، تعالوا اليوم سوا نسوي طبق ألماني سهل وسريع وكلش طيب، وحتى الأطفال يحبونه. أول شي راح نحتاج بوتيتة مسلوقة، راح نهرسها بهاي الطريقة، وتقدرون تستخدمون هراسة البوتيتة، ماكو مشكلة. راح أضيف لها شوية حليب وشوية زبد، أنا أضيف شوية شوية إلى أن أوصل للقوام اللي أنا أريده. تقدرون تستخدمون هاي الأداة اللي بالفيديو. على جهة راح نسوي الحشو اللي هو بصل وفلفل أخضر، لحم مثروم، وراح نضيف له معجون طماطة وعصير الطماطة وأي نوع بهارات أنتم تحبونه. أنا أخلي بس 7 بهارات ورشة ملح. بالبايركس راح نخلي أول طبقة البوتيتة اللي سويناها، الطبقة الثانية خلطة اللحم، وأخير شي راح نخلي الجبن. أنا استخدمت الجبن الشرائح، ممكن تستخدمون أي نوع ثاني. وبعدين ندخلها الفرن إلى أن يذوب الجبن، وبس هيك راح يطلع وياكم أطيب طبق ممكن تجربونه.